كم ليلة نمت وانت تحمل هموم الغد؟ كم ليلة قضيتها تقلب الأفكار في راسك كأنها عاصفة لا تهدأ؟ كم مرة حاولت أن تنام لكن القلق كان أقوى من التعب؟ دعوني أخبركم شيئاً، أنا أعرف هذا الشعور جيداً. كنت أعيش سنوات طويلة وأنا أحمل العالم كله على كتفي. كنت أظن أن القلق دليل على المسؤولية، أن التفكير المستمر يعني أنني أهتم، أن الأرق يعني أنني جادة في حياتي. لكن الحقيقة كانت مختلفة تماماً. كنت أعذب نفسي بلا فائدة. كنت أحاول أن أتحكم في أشياء لا أملكها. كنت أريد أن أكون الله في حياتي، أدبر كل شيء، أخطط لكل شيء، أتحكم في كل شيء. وفي ليلة من الليالي وأنا أقلب في فراشي للمرة 100 شعرت بشيء غريب. شعرت كأن صوتاً في داخلي يقول: لماذا تحملين كل هذا الثقل وحدك؟ أين الله من حياتك؟ توقفت. نعم، أين الله؟ أنا أصلي، أصوم، أقرأ القرآن، لكن هل فعلاً أثق بالله؟ هل فعلاً أؤمن أنه يدبر أمري؟ أم أنني أقول هذا بلساني فقط بينما قلبي يحمل كل الهموم وحده؟ تلك الليلة غيرت حياتي. تلك الليلة اكتشفت شيئاً بسيطاً لكنه قوي جداً، شيئاً علمنا إياه النبي صلى الله عليه وسلم لكننا نسيناه في زحمة الحياة، شيئاً إذا فعلته كل ليلة والله لن تندم أبداً. الإنسان اليوم يعيش في قلق دائم، قلق من الرزق، من المستقبل، من الصحة، من الأولاد، من العمل، من كل شيء. نستيقظ بالقلق وننام بالقلق. القلق أصبح رفيقنا الدائم، كأنه جزء من هويتنا. لكن هل تعرفون أن القلق ليس من الإيمان؟ نعم، القلق يعني أنك لا تثق بتدبير الله، يعني أنك تظن أن الأمور بيدك أنت وليست بيد الله. النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح منكم آمناً في سربه، معافاً في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا. انظروا، لم يقل عنده قوت سنته أو شهره، قال قوت يومه، يوم واحد فقط. لماذا؟ لأن الله يريد منا أن نعيش اليوم فقط، لا نحمل هم الأمس ولا قلق الغد. اليوم فقط، هذه اللحظة فقط. لكننا نفعل العكس تماماً. نعيش في الماضي بندمه وأحزانه، ونعيش في المستقبل بقلقه ومخاوفه. أما اللحظة الحالية، اللحظة الوحيدة التي نملكها فعلاً، فنضيعها في التفكير. دعوني أسألكم، كم من الأشياء التي قلقتم بشأنها حدثت فعلاً؟ كم من المخاوف التي أرقتكم تحققت؟ ستجدون أن معظمها، بل ربما كلها، لم يحدث. كنتم تعذبون أنفسكم بأشياء في خيالكم فقط. الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن: وعسى أن تكرهوا شيئاً وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئاً وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. هل تفهمون ما تعنيه هذه الآية؟ تعني أن الله يعلم ما لا نعلم، يعلم ما هو خير لنا حتى لو بدا لنا شراً، يعلم ما هو شر لنا حتى لو بدا لنا خيراً. فلماذا نقلق؟ لماذا نحاول أن نتحكم في كل شيء؟ لماذا لا نترك التدبير لمن يملك التدبير؟ أعرف أنك الآن تقول: جميل الكلام، لكن كيف؟ كيف أتوقف عن القلق؟ كيف أترك الأمور لله؟ هنا يأتي السر الذي غير حياتي.
السر الذي جربته مئات المرات وفي كل مرة كان يعمل. السر الذي علمنا إياه النبي صلى الله عليه وسلم: كل ليلة قبل أن تنام افعل هذه الأشياء البسيطة. أولاً، توضأ وضوءاً جديداً حتى لو كنت على وضوء. الوضوء قبل النوم سنة وفيه سر عجيب. الماء يغسل عنك ليس فقط الأوساخ الظاهرة، بل يغسل عنك هموم اليوم وقلقه. وإنت بتتوضأ اشعر أن الماء يغسل كل شيء، كل قلق، كل خوف، كل حزن. تخيل أنها تسقط مع قطرات الماء وتذهب بعيداً. ثانياً، صلي ركعتين، ليست فرضاً لكنها هدية تقدمها لنفسك. ركعتان خفيفتان لكن بخشوع. قف بين يدي الله وقل له كل شيء، كل ما يقلقك، كل ما يخيفك، كل ما تريده. في السجود ابكي إن أردت، اشتكي إن أردت، اطلب إن أردت. الله يسمعك، الله يراك، الله معك. ثالثاً، وهذا هو الأهم، قبل أن تضع رأسك على الوسادة قل هذا الدعاء: اللهم أسلمت نفسي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. هذا الدعاء علمه النبي صلى الله عليه وسلم للبراء بن عازب، وقال له: إن مت من ليلتك مت على الفطرة. لكن تأملوا معي معاني هذا الدعاء. أسلمت نفسي إليك يعني سلمت كل شيء لك يا الله، لم أعد أحمل شيئا، أنت المسؤول الآن. فوضت أمري إليك يعني كل أموري الصغيرة والكبيرة أنت تدبرها يا رب. أنا لن أتدخل، لن أقلق، لن أحاول التحكم. ألجأت ظهري إليك يعني أنا ضعيف يا رب وأنت قوتي، أستند عليك، أعتمد عليك، أثق بك. وبعد هذا الدعاء أضف من عندك، قل: يا رب أنا تعبت من حمل الهموم، خذها مني. تعبت من القلق، أرحني منه. تعبت من محاولة التحكم في كل شيء، أنت تولى أمري. رابعاً، اقرأ آية الكرسي. هذه الآية العظيمة التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأها عند نومه لم يزل عليه من الله حافظ، ولا يقربه شيطان حتى يصبح. الشيطان هو من يوسوس لك بالقلق، هو من يذكرك بكل المخاوف، هو من يجعلك تفكر في أسوأ الاحتمالات. آية الكرسي تحميك منه. خامساً، اقرأ المعوذات. قل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس، وقل هو الله أحد 3 مرات. انفث في كفيك وامسح على جسدك ما استطعت. هذا كان يفعله النبي صلى الله عليه وسلم كل ليلة، كل ليلة بلا استثناء، فكيف نتركه نحن؟ سادساً وأخيراً، ضع رأسك على الوسادة وقل: باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، إن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. ثم نم. نم وأنت مطمئن أن الله يدبر أمرك. نم وأنت واثق أن الله لن يضيعك. نم وأنت تعلم أن الله أرحم بك من نفسك. دعوني أخبركم ماذا حدث لي عندما بدأت أطبق هذا كل ليلة. في الليلة الأولى كان الأمر صعباً، عقلي ما زال يفكر، القلق ما زال موجوداً، لكني أصررت، قلت الأدعية وحاولت أن أثق. في الليلة الثانية شعرت بشيء من الراحة، نمت أفضل قليلاً واستيقظت أهدأ قليلاً. في الليلة الثالثة بدأت أشعر بالفرق الحقيقي، شعرت كأن حملاً ثقيلاً رفع عن صدري. وبعد أسبوع، يا الله، كنت إنسانة أخرى. القلق الذي عشت معه سنوات بدأ يختفي. الأفكار السوداء التي كانت تطاردني توقفت. النوم الذي كان يهرب مني
أصبح يأتي بسهولة. والأجمل من هذا كله، بدأت أرى كيف يدبر الله أموري. أشياء كنت قلقة بشأنها انحلت وحدها، مشاكل كنت أظنها كبيرة اختفت، أبواب لم أكن أتوقعها فتحت. أدركت حقيقة مهمة جدا: الله يدبر أمورنا أفضل بكثير مما ندبرها إحنا بنشوف الصورة الصغيرة، هو يرى الصورة الكاملة. إحنا بنعرف الحاضر فقط، هو يعرف الماضي والحاضر والمستقبل. أعرف امرأة كانت تعاني من القلق المرضي، لا تنام الليل من التفكير، جربت الأدوية، جربت الأطباء، جربت كل شيء، لكن القلق كان أقوى. قلت لها جربي هذا لمدة أسبوع واحد فقط، كل ليلة قبل النوم افعلي هذه الأشياء وقولي هذه الأدعية. في البداية قالت جربت كل شيء ولم ينفع، كيف حتنفع كلمات بسيطة؟ قلت لها ليست مجرد كلمات، إنها تسليم أمرك لله، إنها اعتراف بأنك لست المسؤولة عن الكون، إنها ثقة في أن هناك من يدبر أمرك أفضل منك. جربت، وبعد أسبوعين اتصلت بي تبكي من الفرح. قالت لي أول مرة منذ سنوات أنام نوما عميقا، لأول مرة أستيقظ وأنا مرتاحة. القلق لم يختفي تماما، لكنه أصبح أخف بكثير. وشاب آخر كان يعاني من ضغط العمل، مسؤوليات كبيرة، مشاريع صعبة، رئيس متطلب. كان ينام 2 أو 3 فقط، والباقي يقضيه في التفكير والتخطيط والقلق. قال لي أشعر أنني لو توقفت لحظة واحدة عن التفكير ستنهار الأمور كلها. قلت له العكس تماما، عندما تتوقف عن محاولة حمل كل شيء وحدك سيحمله الله عنك. بدأ يطبق هذا الروتين الليلي، في البداية بصعوبة لأنه عقله معتاد على العمل طوال الوقت، لكن مع الاستمرار بدأ يشعر بتغيير عجيب. قال لي بعد شهر أصبحت أنجز في ساعات النهار أكثر مما كنت أنجز في النهار والليل معا. عندما أنام مرتاحا وأستيقظ مرتاحا يصبح ذهني صافيا وإنتاجي أفضل. وأم أخرى كانت قلقة على أولادها بشكل مرضي، تخاف عليهم من كل شيء، لا تنام حتى يناموا، وحتى بعدما يناموا تظل تتفقدهم كل ساعة. قالت أعرف أن قلقي زائد، لكن لا أستطيع التوقف. ماذا لو حدث شيء وأنا نائمة؟ قلت لها وماذا ستفعلين لو كنت مستيقظة؟ هل تستطيعين منع القدر؟ الله هو الحافظ، ليس أنت. كان الأمر صعبا عليها جدا، تحتاج إيمانا قويا لتتركي أغلى ما عندك في يد الله، لكنها حاولت. كل ليلة بعد أن ينام الأولاد تتوضأ وتصلي 2 ركعتين، تدعو لهم في السجود، تطلب من الله أن يحفظهم، ثم تقول الأدعية وتنام. قالت لي في البداية كنت أستيقظ مذعورة، أركض لأتفقدهم، لكن مع الوقت بدأت أثق أكثر، بدأت أؤمن فعلا أن الله يحفظهم أفضل مني. والنتيجة ليس فقط أنها أصبحت تنام أفضل، بل الأولاد أنفسهم أصبحوا أهدى. عندما الأم مرتاحة ومطمئنة ينعكس هذا على الأولاد. ربما تقولون لكن مشاكلي حقيقية، عندي ديون، عندي مرض، عندي مشاكل في البيت، كيف لا أقلق؟ أفهمكم تماما، وأنا لا أقول لكم تجاهلوا مشاكلكم، لا أقول لا تأخذوا بالأسباب، بل أقول افعلوا ما تستطيعون في النهار، ثم سلموا الأمر لله في الليل. النهار للعمل والأخذ بالأسباب، الليل للراحة والتوكل على الله. هذا هو التوازن الصحيح. القلق لن يحل مشاكلك، بل سيزيدها. القلق يشل تفكيرك، يضعف جسدك، يشتت تركيزك. لما تقلق تصبح أقل قدرة على حل المشاكل لا أكثر، لكن لما تنام مرتاحا
تستيقظ بذهن صاف وطاقة جديدة، تستطيع أن ترى الحلول اللي كانت مخفية عنك، تستطيع أن تتعامل مع المشاكل بحكمة وهدوء. والأهم من هذا كله، لما تسلم أمرك لله يفتح لك أبوابا لم تكن تتوقعها، يرزقك من حيث لا تحتسب، يحل مشاكلك بطرق لا تخطر على بالك. كم مرة سمعنا قصصاً عن أناس كانوا في ضيق شديد ثم جاءهم الفرج من حيث لا يتوقعون. هؤلاء هم الذين توكلوا على الله حقاً، وليس الذين ظلوا يحملون الهم وحدهم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير، تغدو خماصاً وتروح بطاناً. انظروا، الطير تخرج في الصباح جائعة، لكنها لا تقلق، تبحث عن الرزق، تأخذ بالأسباب، لكنها واثقة أن الله سيرزقها، وفعلا تعود في المساء شبعانة. نحن نريد أن نضمن رزق السنة القادمة، نريد أن نتحكم في كل شيء، نريد أن نعرف كل شيء، وهذا ضد طبيعة الحياة، ضد حكمة الله. الله أخفى عنا المستقبل رحمة بنا. لو كنا نعرف ما سيحدث لما استطعنا أن نعيش، لكنه أعطانا شيئا أفضل: الثقة به، التوكل عليه، اليقين بأنه يدبر أمورنا. دعوني أخبركم عن تجربة شخصية أخرى. كان عندي قرار مهم جدا يجب أن أتخذه، قرار سيغير حياتي كلها. قضيت أسابيع أفكر، أحلل، أستشير، أقلق، لا أنام الليل من التفكير. وفي ليلة قلت لنفسي: كفى، سأترك الأمر لله. صليت ركعتي الاستخارة، ثم فعلت الروتين الليلي الذي أخبرتكم عنه. قلت في دعائي: يا رب، أنا لا أعرف الخير من الشر، أنت تعرف، اختر لي أنت، دبر أمري أنت، أنا أسلم لك الأمر كله. ونمت تلك الليلة نوما عميقا لأول مرة منذ أسابيع. وفي الصباح حدث شيء عجيب، اتصل بي شخص لم أكن أتوقعه، وأعطاني معلومة غيرت كل شيء. أصبح القرار واضحا جدا، كأن ضبابا انقشع. هذا هو التدبير الإلهي. عندما تترك الأمر لله يدبره بطريقة لا تخطر على بالك. أعرف أن بعضكم يقول: جربت التوكل ولم ينفع. دعوني أسألكم، هل توكلتم فعلا؟ أم قلتم بألسنتكم توكلت على الله، بينما قلوبكم ما زالت تحمل القلق؟ التوكل الحقيقي يعني أن تفعل ما عليك، ثم تترك النتائج لله. لا تقلق بشأنها، لا تفكر فيها طوال الوقت، لا تحاول التحكم فيها، مثل الفلاح الذي يزرع البذرة ويسقيها. هذا ما عليه. أما الإنبات والنمو والثمر فهذا على الله. الفلاح لا يجلس بجانب البذرة قلقاً يفكر: هل ستنبت؟ هل ستنمو؟ هل ستثمر؟ بل يفعل ما عليه ويثق بالله. كذلك أنت في حياتك، افعل ما عليك في النهار، ثم نم مرتاحاً في الليل، واثقاً أن الله يدبر أمرك. هناك حكمة جميلة تقول: إذا كان الله معك فمن عليك، وإذا كان عليك فمن معك. عندما تنام كل ليلة وأنت مسلم أمرك لله، أنت تقول له: أنت معي وهذا يكفيني. وصدقوني، الله لن يخذل من توكل عليه، لن يضيع من استسلم له، لن يترك من فوض أمره إليه. الآن دعوني أذكركم بالخطوات مرة أخرى، لأنها مهمة جدا. كل ليلة قبل النوم: 1. توضأ وضوءا جديدا. 2. صل ركعتين بخشوع. 3. قل دعاء: اللهم أسلمت نفسي إليك. 4. اقرأ آية الكرسي. 5. اقرأ المعوذات 3 مرات 6. قل باسمك ربي وضعت جنبي. ثم نم مطمئنا. هذا ما ياخذ منك أكثر من 10 دقائق. 10 دقائق فقط تغير نومك، تغير يومك، تغير حياتك كلها. بعرف إنكم مشغولوا ومتعبوا، تريدوا فقط نسيتوا روسكم وتناموا، لكن صدقوني هذه ال10 دقائق
راح تحلكم تنامون أفضل وأعمق، راح توفر عليكم ساعات من الأرق والقلق. وحتى لو كنتم متعبين جدا اختصروا، على الأقل قولوا الأدعية، على الأقل اقرأوا آية الكرسي، افعلوا ما تستطيعون، لكن لا تتركوا الأمر كله. الشيطان راح يحاول حيمنعكم، راح يقول لكم أنت متعب، نم الآن وافعل هذا خله، لكن الغد ما يأتي أبدا إذا استمعتم له. ابدأوا من الليلة، نعم الليلة، لا تؤجلوا. كل ليلة بتأجلوها هي ليلة من القلق والأرق كان يمكن تجنبها. وإذا نسيتم ليلة لا تيأسوا، ابدأوا من جديد في الليلة التالية. المهم الاستمرار وليس الكمال. مع الوقت سيصبح هذا عادة جميلة لا تستطيعون النوم بدونها. ستصبح هذه اللحظات مع الله هي أجمل لحظات يومكم. ستبدأون تشعرون بالشوق لها، تنتظرونها، لأنها اللحظات التي تضعون فيها كل الأحمال وترتاحون. أعرف أن الحياة صعبة، أعرف أن الضغوط كثيرة، أعرف أن المسؤوليات ثقيلة، لكن الله لم يخلقنا لنحمل كل هذا وحدنا. الله يقول: وتوكل على الحي الذي لا يموت. الحي الذي لا يموت، الذي لا ينام، الذي لا يغفل، الذي يراك ويسمعك ويعلم ما تحتاجه. لماذا تحمل الهموم وحدك وهناك من يقول لك: أعطني همومك أنا أتولاها؟ لماذا تسهر قلقا وهناك من يقول لك: نم مطمئنا أنا أحرسك؟ لماذا تفكر في كل الاحتمالات السيئة وهناك من يقول لك: أنا أدبر لك الخير حتى لو لم تره؟ الله يحبك، نعم يحبك أنت شخصيا، يحبك أكثر من حبك لنفسك، يريد لك الخير أكثر مما تريده لنفسك. فلماذا لا تثق به؟ لماذا لا تسلم له أمرك؟ لماذا لا تدعه يدبر حياتك؟ عندما تنام كل ليلة وأنت مسلم أمرك لله، أنت تعطي نفسك هدية عظيمة، هدية الراحة، هدية السكينة، هدية الثقة. وستبدأ ترى المعجزات، ليست معجزات خارقة، بل معجزات يومية بسيطة. ستنام أفضل، ستستيقظ أنشط، ستفكر أوضح، ستتخذ قرارات أحكم، ستتعامل مع المشاكل بهدوء أكثر، ستجد حلولاً لم تكن تخطر على بالك، ستفتح لك أبواباً لم تكن تتوقعها، ستشعر بسلام داخلي لم تعرفه من قبل. كل هذا وأكثر فقط لأنك تخليت عن وهم التحكم وسلمت الأمر لمن يملك التحكم الحقيقي. والآن في ختام حديثي معكم أريد أن أقول لكم من القلب: أنت لست وحدك. مهما كانت همومك ثقيلة، مهما كانت مشاكلك كبيرة، مهما كان قلقك شديداً، أنت لست وحدك. الله معك في كل لحظة، في كل نفس، في كل دقة قلب. فقط تحتاج أن تشعر به، أن تثق به، أن تسلم له أمرك. لا تعذب نفسك بالقلق، الحياة قصيرة جداً لنقضيها في القلق. عش اللحظة، ثق بالله، افعل ما عليك واترك الباقي عليه. ابدأ من الليلة، جرب هذا لمدة أسبوع واحد فقط، 7 ليال فقط، وانظر كيف ستتغير حياتك. لن تندموا أبداً، أقسم لكم بالله لن تندموا، بل ستشكرون أنفسكم أنكم بدأتم. وهتقولوا: إيش لم أحبل هذا من قبل؟ إيش عذبت نفسي كل هالسنوات بالقلق؟ وكان الحل بسيطاً جداً. الحل دائماً بسيط، لكننا نعقد الأمور. الحل دائماً قريب، لكننا نبحث بعيداً. الحل دائماً مع الله، لكننا نبحث عنه عند غيره. أدعو الله أن يرزقكم نوماً هادئاً، قلباً مطمئناً، نفساً راضية. أدعو الله أن يحمل عنكم همومكم، أن يدبر أموركم، أن يصلح أحوالكم. أدعو الله أن يجعل لياليكم سكينة، وأيامكم بركة، وحياتكم كلها خيراً. تذكروا: الله أكبر من كل هم، أقوى من كل مشكلة، أرحم من كل قلق. فلا تحملوا ما لا طاقة لكم به، دعوه لمن يستطيع حمله، دعوه لله. نوماً هنيئاً وأحلاماً سعيدة، وغداً أجمل بإذن الله. أحبكم في الله،
وأسأل الله أن يجمعني بكم في جنات النعيم. ولا تنسوا كل ليلة قبل النوم سلموا أمركم لله ولن تندموا أبداً.